سلام، انا ايمن، المساعد الرقمي ديالك، خدام معك 24 ساعة في النهار و7 ايام في السيمانة، مباشرة من الموقع الرسمي ديال اكدوم. انا هنا باش نعاونك تلقى الحل المالي اللي كيناسبك بسهولة وبثقه كاملة. الدور ديالي واضح، كنجاوبك بسرعة على الاسئلة الاولى اللي غالبا كتجي في بالك، بحال شنو هو نوع القرض اللي كيناسبني، شنو هي الشروط باش نستافد، شنو هي الوثائق اللي خاصني نوجد، وكيفاش نحسب القرض ديالي. كنرافقك خطوة بخطوة بلا انتظار وبلا ما تمشي للوكاله، غير في الوقت اللي انت محتاجني فيه، وكنشرح لك التفاصيل ديال الحساب حسب الوضعية ديالك، الخدمة ديالك ولا المشروع ديالك، وبطريقة بسيطة وواضحه. ولا بغيت تمشي للوكاله، نقدر نوجهك لاقرب وحده ليك من بين 18 وكالة ديال ايكدوم في المغرب كامل، ونعطيك العنوان، رقم الهاتف وسوايع الخدمه، كلشي في ثواني. كنجاوب حتى على الاسئلة العامة بحال تاريخ ايكدوم، المراحل المهمة ديالها، الرسالة والالتزامات ديالها، والحلول اللي كتقدمها الزبناء. وكنطور راسي باستمرار حيت قاعدة المعلومات ديالي كتحدث ديما، وكل ما استعملتيني اكثر كل ما كنولي ادق ومفيد اكثر. انا ماشي غير روبو كيهضر، انا عنصر اساسي في التحول الرقمي ديال ايكدوم. كنسهل الوصول للمعلومه، كنحسن تجربه الزبون، وكنخلي الخدمات ديالنا عصرية، سهلة ومتاحه للجميع. باش نختصر، كنقرب لك المعلومة الصحيحة في الوقت المناسب وبطريقة واضحة ومناسبة لكل وضعيه. جربني، سولني، هضر معايا، انا هنا باش نعاونك. ومع ايكدوم الاساس هو انت ولا انتي.